السلام عليكم الطلبة. اليوم جينا معكم فيديو جديد اللي غنديرو فيه كومون كالكولي لا سوليبيليتي ديال الشيمي جينيرال اس ان. قبل ما نبداو كنتمناو تابوناو تفعلوا زر الجرس باش يوصلكم الجديد على شكل نوتيفيكاسيون ان شاء الله. اول حاجه غنبداو بها ان شاء الله اللي هي الطريقه اللي غنتبعوها في حساب لا سوليبيليتي. كيكون عندنا لا رياكسيون، يعني حنا غنكتبو الطريقه اللي غنتبعوها ax b y كتعطينا x a أس y بلس y b أس x. يعني هذه ممية، هذا ممية. لا سوليبيليتي شنا هي؟ KPS برودوي سوليبيليتي دو كورب، اللي هي كنعرفوها هنا ثابتة التوازن ك. كيفاش كنحسبو ثابتة التوازن ك إيكال اس هي لا سوليبيليتي نحسبو إيكال، قلنا هو خارج تفاعل على المتفاعلات، اللي هو غنديرو إكس غنديرو أ أس إكغيك أس إكس ضارب ب أس إكس قوس أس إكغيك. هذا هو خارج تفاعل على المتفاعلات اللي هي أ إكس ب إكغيك، وهادو كتساوي لنا واحد. إذن أي عدد على واحد كيساوي لنا هو نفسه. إذن هادي ما غنكتبوهاش، ملي غنجيو نحسبو لا سوليبيليتي غنديرو مباشرة هادي فهادي اللي هي اس إيكال أ أس إكغيك أ أس إكغيك قوس أس إكس الكل أس إكس ضارب ب أس إكس الكل أس إكغيك. هذه هي الطريقة اللي غنخدمو بها كيفاش غنحسبو لا سوليبيليتي. دابا ندوزو لأول مثال اللي غنخدموه باش نفهمو الطريقة. غناخدو مثلا واحد لا رياكسيون أ جي دو سي ار او 4، اللي هذا واحد العنصر اللي هما عاطينا كيعطيونا لا سوليبيليتي ديالو سوا في الامتحان سوا في التمارين. كيعطيونا لا سوليبيليتي بوتيت اس ماشي غوند اس. غوند اس حنا اللي كنحسبوها، بوتيت اس هما اللي كيعطيوها لنا. كتساوي 8.132 في 10 أس ناقص 5. دائما كتكون بالمول با لتر، كيعطيوها لنا كمعطى. حنا غنحسبو غوند اس. مثلا دابا غنشوفو التفاعل اللي هذا هو المتفاعل، غنشوفو البرودوي اللي كيعطينا جي دو اس ار او 4 اس ار او 4 شنو كيعطينا؟ اللي قلنا غتعطينا جوج اش جي بلس سي ار
او 4 دو موان. باش نوازنو عندنا جوج بلس، اذا خصنا جوج موان باش تكون عندنا المعادلة توازنة. غنحسبو لا سوليبيليتي ديالها. في الاول كيكون عندنا هنا اس، التالي بحال الجدول الوصفي، التالي زيرو، هنا زيرو، هادي في تي ايكال زيرو، تي ايكال ان كيكون عندنا هنا زيرو، هنا هنا كيكون عندنا لحقاش عندنا هنا جوج اش جي بلس كتكون عندنا دو اس، وهنا كيكون عندنا اس، ان سول اس. دابا غنحسبو لا سوليبيليتي اللي هي اس ايكال، غنطبقو العلاقة اللي قلنا هادي ا ايكغيك ا اس ايكغيك اللي هي ا جي بلس، ا جي بلس الكل اس اكس، هاد اكس هي هادي هي جوج كنرفعو الاس، زائد هادي كتبقى لنا عادية اللي هي بي اكس هي هادي، هي بلس سي ار او 4 دو موان تساوي شنو قلنا، عندنا هنايا جوج اس، هي جوج اس أس، شنو قلنا عندنا تساوي جوج اس، هاهي جوج اس أس اثنان، الكل أس اثنان، ضارب سي ار، هنا عندنا ضارب وحتى هنا ضارب ماشي زائد، عفوا سي ار شنو قلنا عندنا هنا اس كنجيو تساوي، عندنا تساوي جوج اس باش نحيدو هاد الأقواس، جوج أس جوج اللي هي ربعة، و اس أس جوج اللي هي اس أس اثنان، ضارب اس تساوي، غنجمعو اس غنحتفظو ربعة، ضارب اس أس اثنان في اس اللي هي اس أس ثلاثة، كتساوي اس لا سوليبيليتي ايكال ا 4 فوا اس أس تروا، كنرفعو الأس كنشوفو اس شحال كتساوي، اللي هما عاطينا اس ايكال 8.132 في 10 أس ناقص 5 اللي هي 8.132 في 10 أس ناقص 5. كنديرو التطبيق اعدادي اس تساوي التطبيق اعدادي اللي غيخرج لنا هنا، هاد العملية هادي القيمة اللي غتخرج لنا هنا هي لا سوليبيليتي ديالنا اللي كنحصلو عليها. كنكونو سالينا المثال الاول، دابا ندوزو للمثال الثاني نشوفو. المثال الثاني غناخدو ا جي سي ال، ا جي سي ال، ا جي سي ال اللي لا سوليبيليتي ديالها اس ديال الصغيرة ايكال بوتيت اس ديال ا جي سي ال ايكال 1.30 في 10 أس ناقص 5 في 10 أس ناقص 5 ديال مول با لتر. غنشوفو نفس الطريقة اللي قلنا قبيلاتي، غنديرو التفاعل ديالنا ا جي سي ال شنو غيعطينا، غيعطينا ا جي بلس سي ال موان، يعني سهل اس شنو غتساوي لا سوليبيليتي كونت اس غتساوي هي، معنا دابا هنا لا اثنان هنا لا حتى شي حاجة، معنا حتى شي حاجة سابقة هادشي هذا، اذا غنديرو
بكل بساطة أجي بلس ضارب سي ال موان اللي هي إيكال أ اس فوا اس. شنو غتساوي لنا؟ غنجمعو غنشوفو اس في اس اللي هي اس او كاري بوتيت اس او كاري. نديرو التطبيق العددي ديالنا ابليكاسيون نيميريك اس ايكال اس او كاري تساوي اللي هي 1.30 في 10 أس ناقص 5 الكل أس 2. القيمة اللي غتخرج لنا هنا هي لا سوليبيليتي ديالنا بكل بساطة. ندوزو نشوفو مثال آخر باش تزيدو تفهمو أكتر. دابا المثال التالي شوفو أجي دو اس او 4 اللي لا سوليبيليتي ديالو بوتيت اس كتساوي اللي هي 2.6 في 10 أس ناقص 2 مول باغ لتر. غنطبقو عليه العلاقة اللي كنعرفو. غنديرو أول حاجة غنديرو التفاعل ديالنا أجي دو اس او 4 شنو كيعطينا هي دو ا جي بلس اس او 4 دو موان. هنا كيكون عندنا في الأول هنا اس هنا زيرو هنا زيرو. إذا قلنا في تي إيكالا زيرو تي إيكالا أن كيرجع لنا الصفر. من بعد ما كيوقع لنا التفاعل هنا كيرجع لنا اس هنا كيرجع لنا جوج اس نحداش عندنا هنا جوج اس هنا اس. طبقو العلاقة ديالنا لا سوليبيليتي إيكال أ دو اس إيكال عفوا أجي بلس الرفع الأس هاد الجوج كترجع لنا في الأس اللي هي الكل أس 2 زائد عفوا ضارب اس او 4 دومو. هنا ما عندناش حتى شي حاجة كنخليوها عادي ما كنرفعوش الأس تساوي. قلنا هنا عندنا جوج اس وهنا عندنا الأس كنرفعوه اس 2 ضارب اس تساوي. قلنا غنحيدو الأقواس اللي هي جوج أس جوج هي 4 اس هي اس أس 2 فوا اس شنو غتساوي غنضربو هادي في هادي اللي هي اس أس 3 و 4 غتبقى لنا عادية 4 اس أس 3. تطبيق عددي اس إيكال 4 ضارب شنو قلنا كتساوي جوج فاصلة 6 10 أس ناقص جوج الكل أس 3 تساوي. القيمة اللي غتخرج لنا هنا هي لا سوليبيليتي ديالنا هيكا كنكونو حصلنا على لا سوليبيليتي بكل بساطة. دابا غندوزو نشوفو آخر مثال اللي هو فلورور دو كالسيوم اللي هو سي ا اف 2 اللي لا سوليبيليتي ديالو بوتيت اس إيكال 2.14 في 10 أس ناقص 4
مول باغ لتر. الوغ غنشوفو المعادلة ديالنا CA F2 شنو كتعطينا، اللي هي CA2 بلس 2F موان. دابا وزننا المعادلة، قلنا فواحد T إيكال زيرو كتكون عندنا هنا اس، يعني التفاعل مازال مبداش، هنا صفر هنا صفر. ما بعد واحد تي إيكال ان كتكون عندنا صفر، لحيتاش كيكون عندنا وقع عندنا التفاعل، إذن هادي غنرجع كتساوي صفر. هنا غتكون عندنا اس، هنا غيكون عندنا دو زيس، حيت هنا عندنا جوج دو زيس. غنحسبو السوليبيليتي ديالنا، نضربو هادي في هادي. هنا ما عندناش حتى شي حاجة سابقة، إذا غنديرو CA2 بلس هادي ضارب هنا عندنا جوج، إذا غنكتبو بي أس إكس ديالنا اللي هي إف موان أس اثنان، الكل أس اثنان. السوليبيليتي إيكال، هنا قلنا عندنا اس، هنا عندنا دو زيس، الكل أس اثنان. نتمنى تكونوا متبعين معايا. إذن اس إيكال، قلنا هنايا هنا الضارب نحيدو الأقواس، إذن اس غادي يخرج عندنا جوج وجوج اللي هي ربعة، هي أربعة و اس أس اثنان فوا اس تساوينا اللي هي قلنا أربعة اس أس اثنان في اس اللي هي تلاتة اس اس أس تلاتة. وغنحسبو اس سوليبيليتي ديالنا كونت اس إيكال كاتر فوا اللي هي أربعة ضارب اس أس تلاتة، اس اللي هي جوج فاصلة ربعطاش في عشرة ناقص أربعة الكل أس تلاتة، تساوينا واحد القيمة هنا بالكالكيلاتريس. داك القيمة اللي كنحصلو عليها اللي هي لا سوليبيليتي ديالنا. هذه هي الطريقة، هذا كيفاش نحسبو لا سوليبيليتي. كنتمناو تكونوا فهمتوا استفدتوا شي حاجة، وكنكونوا وصلنا للنهاية ديال الفيديو. كنتمناو تابوناو وتفعلوا زر الجرس باش يوصلكم الجديد على شكل نوتيفيكاسيون. السلام عليكم.